الحالة المدنيه. كاينين الوالدين اللي هما كيقول لا سيري ديري داكشي، تلقى امها اللي كتصورها ولا بواها، بحال داك ام نعيمه البدوية هذيك. شوف هذيك راها ام زعما، وهذا شوف شنو كدير. داك فاتحة روتيني اليومي اللي مشات شو راجلها قداش، وهي شنو كدير. على ودياش داكشي؟ هادوك نقولوا فين والديهم هادوك اخاي. دابا هما جربوا في الاول، كانوا كيديروا شي اعمال كيعطيهم القضاء، كيعطيهم واحد 3 شهور، شهرين، 4 شهور، زادوا تصروا، كيخرجوا كيلقاو المتابعة بزاف وكيجيو كيبغاو يتفرجوا فيهم الناس. اما دابا خيره ولاو كيكسلوا كيجبدوا فيها. دابا 10 شهور راه مزيانه، و3 سنين ديال المواقع ما تفتحش. هذا راه ما هادي عمرات، وهادي غير خصها تمشي تقلب على شي خدمة مزيانه وتشوف راسها الحال. اما المواقع ما توليش تدور فيهم. انا ولد المواقع وكنعرف شنو يوقع لها. هادي مشات، هادي سالات المهمة ديالها، انتهات صافي. يعني الا كثروا بحال هكايا مزيان، الحبس فابور. اودي شوف الحبس راه مؤسسة تربوية باش تعرفها. راه الحبس بالنسبة، شوف كاينين بعض الناس اللي هو مساكن كيمشيو للحبس، ماشي نقولوا كلشي، كاين اللي كيمشي مظلوم ولكن اللي ما كيعرفش بحال اللي كنقولوا القانون لا يحمي المغفلين، كتلقى واحد النسبة هكاك. ولكن الحبس بالنسبة لبنادم اللي كيدير راه مؤسسة تربوية. هذاك راه كاينين الناس كيبغيو يربيو ولادهم ما كيلقاوش فين يربيوهم. لا بالنسبة لهاديك، بالنسبة لهاديك راه دابا تربى هاديك 10 سنين، 10 شهور بالحبس راه غادي تربى. عند بالك راه 10 شهور كيقولها غير الحبس، هي الفم. تخيل البرد وتدوز الصيف وتخرج حتى النهاية د الخريف، النهاية الصيف العام الجاي 2027. 2027 كيحاولوا ينشروا الفساد بالتدريج المجتمع، يكون كل شيء بحالهم. وهذا هو اللي كنقول لك، راه ماشي غير هادوك، حتى هادو دابا اللي خدامين بالسب مع تما الجزائريين وكذا وخاوه خاوه ومخلطين، راه سبق ليها ضربت عامين حبس. ايوا صافي دابا سدوا لها القنوات، عامين د الحبس دابا يسدوا لها القنوات، دابا سدوا لها القنوات. قلت لك حتى هادو اللي كيسبوا راه هما الخوت، راهم كيدمروا الاخلاق ديال المجتمع المغربي. لذلك غير ما تمشيوش لعندهم، ما هذا على ود حنا mon bébé. وانت تربيه الملوك عارفاهم شنو دايرين تما. انا والله ما كنعرفها، وانا هذيك وحق الله العظيم كنت واحد النهار جالس في القهوة وخرجت فيها في التيك توك واحد داير داك الشيء هذا. وشنو كنت درت؟ كنت صورت داك الصورة، وشنو درت فيها؟ مشيت لداك المنصة د ابلاغ وسردت رسالة تما، درت التبليغ بان هذه كتنشر واحد المحتوى اللي هي كتدمر الاخلاق وكذا وكذا. حتى كديري ابلاغ نتايا، سردتو وكنت باغي نفتح عليها live، ماشي غنفتح live كامل، كنت غادي نفتح، ملي نفتح ال live غادي نشير ليها في الموضوع، يعني في ال live نطالب من السلطات. فتالي قلت ما نعرف يكونوا ما عارفينهاش الناس، ونمشي انا نصدق كان نعطي الجزائريين ما يقولوا. ساعة هي ضربه في الصعيد الدولي، كلشي عارفها، غير انا اللي ما كنتش عارفها. وراه الغرض ديالو تدمير اخلاق المجتمع المغربي، هذا هو اللي كنحضروا منه. المهم على اينا الخوت، شكرا لكم جميعا كاملين واحد واحد بدون استثناء. شكرا سامي، شكرا حازم، شكرا بيلا سارة، شكرا هينسون، عاطف الريفي، فاتي، كاتي، درون، كازاوي، تمازيغ، ياسين المغربي، سيمو موسكادي، سيمو عبدو، سامي، ياسين المغربي، تويسبر، شكرا لك سانتا، خالد تحياتي اخي، عاطف الريفي، يوسف. الى غدا ان شاء الله في نفس الموعد في مواضيع جديدة كيف ما العادة. مغربية حره، تحياتي، دمت في حفظ الله ورعايته. الله يحفظك خاي سيمو. والدراري اللي كيناقشوا معايا حاولوا تبقاو بحال اللي نقولوا واخا حتى في اليوتيوب داك المواضيع اللي كنبقاو نديروهم راه فيهم معلومات. الا جمعتي شوية شوية من هنايا نقدروا نتعاونوا ونخلقوا نقاش. ملي غنبقاو نتبادلوا اطراف الحديث غادي تكتسب واحد المعرفة. ومن خلال داك المعرفة غادي تولي عندك واحد، يعني ما تبقى اللايفات كاملين تشارك فيهم وتبقى دير اضافات مزيانه، يعني غنتعاون معاك وتعاون معايا، وغادي تولي تساهم في توعيه المغاربة في اللايفات. غادي تكون المداخلات ديالكم قوية. حاولوا ما امكن انكم تبقاو تاخذوا غير النقاط الاساسية، الملخص المفيد. المهم غير على ما تزول هذه الحملة ديال التكبيس، وغادي نحاول نبقى نحط لكم المواضيع مكتوبة في التيك توك، غنبقى نكتب ونحط لك الموضوع مكتوب هكايا باش تبغيو تقراوه قراوه، باش بغيتي الشات تسمع، بغيتي تكون كاين اللي عنده داك حب القراءة يبقى يقرا، ما كيبغيش يسمع، نبقى نحطهم لكم مكتوبين. انا راني بغيت ديك النهار نديرها، ولكن لقيتهم كيعطيو غير واحد العدد ديال الاسطر، وانا الموضوع اللي حطيته لك راه غيكون فيه نقولوا مثلا واحد 4 ولا 6 الصفحات، ما يمكنش نحطهم كاملين تما، ولكني غنشوف شي طريقه باش انني نبقى نكتب لكم داك المواضيع. اللي ما يبغيش يسمع الموضوع نحطو له، انا ما عنديش مشكل نكتبو ونعطيه لك، نكتبو ونحطو لكم تما. كاين اللي كيبغي، انا بالنسبة لي انا كنبغي المطالعة على القراية احسن ما نسمع. مثلا انا كنعجبني نقرا وما كيعجبنيش نسمع، لانني الا سمعت غنمشي بالطريقة ديال هذاك اللي كيلقي داك الموضوع، ولكني الا قريت انا اللي كنمشي بالطريقة اللي كان نبغي نديرها بحالي. لا كاينين الناس اللي هما كيبغيو القراءة. انا بالنسبة انا نقولها لكم، كنت صغير ما كنبغيش القراءة، ما نبغيش نقرا، وصلت لواحد السن وليت خصني الحاجة هكا، كنكون جالس في الليل كنقبض كنبقى جالس كنقرا مثلا الخبر، ها هما تلقى اليوتيوب وداك الشيء والقنوات، وما نتصنتش.